كاين حضور ديال العديد من الطلبة من المدارس publiques ولا privées. هنايا تنوفروا هنايا استشارات مجانية للطلبة اللي تيبغيو يسولوا على الدراسة خارج المغرب وخصيصا في الصين. كتفكر تكمل قرايتك على برا؟ اه bien sûr، شكون ما كيفكرش؟ Pour une meilleure formation ضروري خاصك تفكر outside the box، ce qui fait خاصك ضروري تمشي تكمل على برا. انا la Chine واحد البلاد اللي هي زوينة بزاف ومتقدمه من ناحية التعليم، donc ما غاديش تلقى مشكل في القراية ديالك زعما، au niveau ديال الشهادة ولا الدبلوم اللي غتاخذ غادي تخدم به عالميا، وان المعيشة تما رخيصه، ممكن كاع تكون بعض الحوايج اللي هما رخص من المغرب، وانها واحد البلد اللي هو زوين موفر لك زعما بزاف د الحوايج تلقى وحده في واحد البلاصة اللي هي صغيرة. وانا بالنسبة للواحد فهمتي ما عندوش الماديا، ماشي ما مرتاحش فهمتي، وما الوالدين ما يقدروش يعطيو، حسن الشينوا فهمتي، كتبان لي هي دابا من خلال كاع دابا هادشي اللي شفت كاملو كتبان لي ارخص احسن دولة فهمتي. ممكن الواحد مغربي. Oui، الشينوا كتبان لي هي اللي مزيانه.